عجينه بالسميد تجيك مقرمشه من برا وهشيشه من الداخل، وزيد ما تشربش الزيت. تبعوا معايا. ناخذ كيلة ناقصه تاع فرينه ونكملوها بالنشا، نزيدو عليها كيله سميد متوسط، مغرف صغيرة خميره الخبز، ومغرف ولا نصف مغرف صغيرة نتاع سكر، ونزيدو عليهم مغرف صغيرة خميره كيميائية، وما ننساوش الملح. نخلطو مليح ونزيدو عليهم ربع تاع الكيله تاع زيت، ونبسو مليح الخليط تاعنا حتى يترمل مليح مليح، ونطمو بالماء ونتحصلوا على عجينه ما هي طرية بزاف وما هي يابسة. ندلكوها مليح ونغطيوها ونخلوها تريح على الأقل نصف ساعة. من جهة أخرى ناخذ بصلة مقطعة ونشحروها في شوية زيت الزيتون مع زيت المائدة، وما ننساوش سنينة تاع الثوم اللي راح تزيد لها بنة على بنة. بعدها نضيف عليهم نصف صدر الدجاج اللي نكونوا قطعناه مكعبات صغيرة ونتبلوه بالفلفل الأسود.